بعدها بقى بدأ يقول إن هو عايز يشوفني من شباك الحمام بدل الصور اللي أنا ببعتها له. أنا بقى كنت خايفة لإني أول مرة أعمل حاجة زي كده وحد يشوفني فعلا في الحقيقة. أنا اسمي هسماء، عندي 21 سنة، وطبعا ما كانش ينفع إن أنا أقول اسمي، بس يلا مش مشكلة. أنا عايزة أقول لكم أنا لسه ما اتجوزتش وما عنديش كمان إخوات. والدي بينزل الشغل من الفجر وكمان بيرجع البيت على الساعة 10 بالليل، لأنه يعتبر بيشتغل شغلانتين. ووالدتي بقى بتشتغل مدرسة إنجليزي في مدرسة خاصة، والمفروض إن هي بترجع البيت على الساعة 3 أو 4 العصر، بس معظم الأيام بيكون عندها دروس بعد المدرسة، وبترجع بقى على الساعة 8 بالليل أو ممكن 9. وأنا بقى معظم الوقت ومعظم اليوم بكون قاعدة لوحدي في البيت، وبقيت بحس بالوحدة، وبقيت محتاجة أحس إن في حد في حياتي، ومحتاجة أحس إن في حد كمان قريب مني ومهتم بيا. وبقيت بقى استنى لما بابا وماما ينزلوا من البيت، وبكون قاعدة لوحدي، وادخل بقى اتعرف على اي ولاد من على النت وخلاص. بس كل اللي كلمتهم طبعا نيتهم ما كانتش كويسة خالص. محدش بيكلمني علشان الحب، لا، كله كان بيطلب مني حاجات ما ينفعش ان انا اقولها، ونيتهم كمان ما كانتش كويسة. لحد بقى ما اتعرفت على واحد وتعلقت بيه قوي، وحسيت انه هو اكتر واحد حنين عليا وتعلقت بيه جدا. وفضلنا نتكلم حوالي كده 4 شهور. كلامنا كان عادي جدا، لحد بقى ما في يوم من الأيام لقيته بيطلب مني صور معينة يعني، وعايز يشوف كل حاجة. طبعا أنا في البداية كنت برفض، لحد ما قالي إن طالما ما فيش ثقة ما بينا هو خلاص بقى مش هيكلمني تاني وهيبعد عني. وأنا بصراحة ما قدرش أستحمل إن هو يبعد عني، فرحت رجعت وكلمته، وبدأت أعمل كل اللي هو بيطلبه مني بالظبط، وكنت كمان ببعتله الصور اللي كان بيطلبها مني على طول، وهو كمان كان بيبعتلي صور. وبدأت أحس إن أنا حبيت كده معاه، وإنها حاجة جديدة طبعا عليا، بس كانت عجباني قوي. وما كنتش أنا بقى برفض له أي طلب يطلبه مني، خصوصا إن أنا بقى قاعدة في البيت لوحدي، وكمان مفيش أي حد يعرف اللي أنا بعمله. وبدأ يبعتلي أفلام ويخليني طبعا أتفرج عليها. وفضلنا بقى على الحال ده حوالي سنة، بس ما كنتش بقابله أو حتى أشوفه، لأنه هو كان من محافظة تانية ومحافظة بعيدة قوي عليا. بس في الوقت ده كان في الحد ده كان قريبنا، وكان قريب من ناحية عيلة ماما، وكلم ماما علشان عايز يتقدم ليا. بس أنا ما كنتش بحبه، كان شاب من العيلة وعلاقتي بيه كانت عادية جدا. أنا في الأول رفضت، بس بعد كده قعدت أفكر مع نفسي وأقول طيب أنا هفضل أعمل كده لحد إمتى، وهفضل كده لغاية إمتى؟ وطبعا الشاب البعيد عني ده عمره ما هيكون جوزي ولا هيتقدم لي. فروحت على طول موافقة، وقلت له، وقلت طبعا للي أنا كنت بكلمه في التليفون ده إن إحنا مش هينفع نكمل مع بعض تاني، ولا نعمل اللي بنعمله ده. وبعد إذنك بقى احذف كل حاجة عندك وأنا هحذف كل الرسايل اللي ما بينا. ونهيت علاقتي بيه تماما، وقلت بقى لماما إن أنا خلاص موافقة على قريبنا ده، إن هو يعني يجي ويتقدم لي. وفعلا جه قريبنا ده وتقدم لي وقرينا الفاتحة. وللأسف بقى في أول 3 شهور ما كنتش حاسة ناحيته بأي حاجة خالص، وطبعا تفكيري كله كان دايما في الشخص اللي كنت بكلمه قبل كده. وبقيت فعلا بشتاق لكلامه ولكل حاجة كنا بنعملها سوا. ومن هنا بقى بدأت المشاكل إن هي تحصل وتبتدي بيني وبين قريبي. بس عايزة أقول لكم إن قريبي ده كان متمسك بيا جدا، بس أنا كنت بحاول يعني أعمل معاه أي مشاكل وخلاص، كنت بجر شكل يعني، وبقوله إن أنا مش هقدر أكمل معاك وكده. وكنت بحاول إن أنا أنهي الموضوع ما بينا بأي طريقة، بس بصراحة كنت كل ما أعمل أي مشكلة ألاقيه جاي لنا البيت وبيقعد يصالح فيا ويراضي، لحد ما قلت له خلاص أنا مش عاوزاك ومش هتجوزك بالعافية. ونهيت علاقتي بقريبي ده تماما، وما بقاش في حد موجود طبعا في حياتي. لحد بقى ما في يوم من الأيام لقيت والدي راجع من الشغل، وبيقول إن هو استلم شقتنا الجديدة اللي كان مقدم عليها من حوالي 5 سنين، وقال إننا هننقل طبعا فيها بدل الشقة اللي احنا مأجرينها، وهي دي تبقى ملكنا وما ندفعش يعني إيجار بعد كده. وفعلا بعد شهر سيبنا المنطقة اللي أنا اتولدت فيها وعشت وتربيت فيها، ورحت المنطقة جديدة خالص، وما كانش فيها حد نهائي يعرفنا، والعمارة اللي فيها شقتنا كمان ما كانش فيها حد ساكن نهائي.
بس بعد أسبوعين بالظبط كده سمعت صوت حد قدام باب شقتنا، وكنت وقتها بقى مرعوبة قوي. فروحت بقى بصيت من العين السحرية، لقيت الشقة اللي قدامنا طبعا الباب بتاعها مفتوح، وناس بتحاول تنقل فيها عفش. عرفت بقى ان اكيد في حد هيجي يسكن معانا في الشقة اللي قصادنا. وبعد اسبوعين كده كنت قاعدة لوحدي، وكانت حوالي الساعة وقتها 12 او 12 ونص، ولقيت باب الشقة بيخبط. انا كنت ساعتها قلقانة جدا. وقتها رحت بصيت، لقيت شاب كده واقف قدام الباب، ولقيت باب الشقة اللي قدامنا مفتوح. عرفت بقى ان هو جارنا اللي ساكن قدامنا. فقلت كده بصوت عالي: مين على الباب؟ قال لي: انا جاركم اللي ساكن معاكم في الدور، انا جاركم الجديد. انا ساعتها طمنت شوية ورحت فتحت الباب، ولقيت كده لما فتحت الباب شاب زي القمر، شاب كده من سني او اكبر مني كده بشوية. قال لي: ازيك، عاملة ايه؟ قلت له: اهلا، الحمد لله. قال لي: هو بابا وماما موجودين؟ قلت له: لا، بس بتسأل ليه؟ قال لي: طيب، انا معرفش، انا كنت بس طالب اوردر، والاوردر زمانه قدامه ساعة ويوصل، وانا للأسف ما عنديش حد في البيت يعني يستلمه، فمعلش بقى هستأذنك ان انت يعني تستلمي الاوردر وهديكي تمنه. وفضل يتأسف لي وقال لي ان هو عنده يعني ظرف مهم وكده ولازم ينزل دلوقتي. قلت له: طيب خلاص، مفيش مشكلة. وفي الوقت ده رحت انا بقى متصلة بماما وحكيت لها على الموقف اللي حصل. قالت لي: خلاص يا بنتي، مفيش اي مشكلة. رحت قلت له: حاضر، خلاص، تمام. ولقيته قال لي: طيب بس ممكن بقى رقمك علشان لما المندوب يجي ارن عليك، يعني لما المندوب يوصل علشان تستلمي الاوردر، لان انا احتمال مرجعش النهارده. المهم ان هو اداني بقى رقم وانا سجلت رقم، وبعدها بحوالي تلت ساعة لقيته بيتصل بيه، بيقول لي: معلش، المندوب وصل قدام باب الشقة دلوقتي، فانا استأذنك انك تنزلي بس تفتحي له وتاخدي منه الاوردر. قلت له: خلاص، تمام. المهم بقى انا فتحت باب الشقة ورحت مستلمة الاوردر من الراجل ده، ودخلت بقى بيه واتصلت وقلت له: خلاص، ما تقلقش، الاوردر معايا. ورحت ساعتها قفلت التليفون. في نفس اليوم بقى بالليل انا كنت قاعده بقى، انا من النوع اللي بحب اسهر بالليل وكده، فكنت قاعده بقلب في الواتساب وبشوف يعني الحالات اللي الناس بتنزلها على الواتساب وكده. لقيته بقى منزل حالة، والحالة دي كان مكتوب فيها: إنا لله وإنا إليه راجعون، ومنظر صورة شاب كده صغير في السن. دخلت بقى عليه وقلت له: الله يرحمه. ومن فضولي بقى حبيت أسأل هو مين ده. قال لي إن ده ابن خالته، وإن هما الاتنين كانوا متربيين سوا، وهو عمل حادثة امبارح. وبيقولي: لما أنا طلبت منك إن انتي تستلمي الأوردر كنت رايح له المستشفى، وللأسف هو توفى من ساعة بالظبط. الموقف ساعتها أثر فيا قوي، وهو صعب عليا جدا، وكنت بقى مستنيه يجي في أي وقت علشان ياخد مني الأوردر، وفي نفس الوقت أعزيه. بس فضل حوالي بقى 4 أيام ما يجيش خالص. وانا بقى اتكسفت واتحركت ومرضتش ان انا اكلمه علشان يعني الظرف اللي هو فيه وكده. في اليوم الخامس بقى لقيته بيتصل عليا، وقال لي ان هو موجود في البيت، وقال لي: وقت ما تكوني موجودة قولي لي علشان اجي اخد منك الحاجة وكده. قلت له: طيب تعالى، انا موجودة دلوقتي. فطلع وقابلته واديت له الحاجة وكمان عزيته. كان شكله بقى متغير خالص، وكان باين عليه الحزن قوي، مش زي اول مرة شفته فيها. وفضلنا بقى واقفين واتكلمنا شوية، واحنا بقى واقفين على السلم قعد بقى يشكرني وراح داخل الشقة وقفل. ومن ساعتها بقى وانا حاسة ان زي ما اكون اتشدت له قوي، وحاسة ان انا عاوزة اكون قريبة منه علشان اهون عليه اللي هو فيه. بدأنا بقى ان احنا نتكلم وقربنا من بعض قوي، وحسيت ان هو انسان حنين جدا واحن انسان في الدنيا. فضلنا نتكلم ودخلنا مع بعض في قصة حب، وكان أوقات كتير بيجيبلي شوكولاتات وحاجات حلوة وهدايا. وطبعا بقى ما كانش ينفع ان انا افتح باب الشقة علشان اخد منه الحاجة دي، وهو كمان ما كانش ينفع ان هو يبين قدام اهله ان بيعمل حاجة زي كده، خصوصا بقى يعني ان مامته موجودة، بتبقى موجودة يعني معظم الوقت. فكنا بنضطر ان احنا نفتح شباك الحمام، لان شباكين الحمامين بتوعنا كانوا قصاد بعض تقريبا وقريبين من بعض شوية. يعني لو مدينا ايدينا احنا الاتنين كنا ممكن ناخد الحاجة من بعض عادي جدا. فكان كل ما نعوز نشوف بعض ندخل الحمام ونفتح الشباك، وكنت باخد منه اي حاجة هو بيجيبها لي، وخدت الحاجة دي في أي وقت واخرج بيها، واحطها كده في قطعة قماش، ألفها بقطعة قماش واخرج بيها من الحمام. وبقت علاقتنا تبقى أعمق من كده، وبدأنا نحس إننا محتاجين نقرب من بعض أكتر، وبقينا نتكلم في كل حاجة، وبقى يطلب مني صور ليه زي ما كنت بعمل مع اللي قبله بالظبط.
وبقيت ابعتله صوري لاني كنت واثقة فيه قوي، وان هو عمره ما يعمل اي حاجة بالصور دي، لاني حسيت فعلا انه بيحبني. وبعدها بقى بدأ يطلب مني ان هو عايز يشوفني من شباك الحمام بدل الصور. فانا بيني وما بينكم انا كنت خايفة قوي يعني، وان انا اول مرة اعمل حاجة زي كده وحد يشوفني فعلا على الحقيقة. المهم قلت له ماشي، ودخلت فعلا الحمام وكان هو واقف ومستني. وقفلت باب الحمام وفتحت الشباك، وبدأت ان انا اشيل الهدوم واحدة ورا التانية. وكنت حاسة كده ان هو عايز ينط من الشباك بتاعه ويجيلي عندي. فروحت على طول، حسيت كده بقى ان في حد بيقرب من جنب الحمام، فروحت على طول قافلة شباك الحمام عندي لما حسيت ان هو زي ما يكون عايز ينط من الشباك بتاعه ويجي عندي. ورحت بعتله على الواتس وقلت له إيه انت مجنون؟ ايه اللي انت كنت هتعمله ده؟ قال لي المجنون هو اللي يشوف الجمال ده كله وما يقربش منه. هو قال لي انا اصلا كنت بهزر، اكيد يعني ما كنتش هعرف اعدي، بس انا بعرفك بس ان انا مشتاق لك قد ايه. هو قال انا ما شفتش جمال في حياتي بالشكل ده. ومع الأيام بقى هو كان عارف إن أنا بكون قاعدة لوحدي معظم الوقت خصوصا فترة الصبح، فبدأ يطلب مني إن هو يجي عندي. أنا كنت برفض علشان أنا كنت خايفة على نفسي لأحسن حاجة تحصل، بس هو فضل يوعدني كتير أوي إن مفيش حاجة هتحصل وإنه هيحافظ عليا، وإني هفضل بنت زي ما أنا، وإنه مش هيعمل حاجة، وأي حاجة هتحصل بينا هتبقى من على الهدوم وبس. وفعلا اتفقنا على اليوم اللي هيجي فيه، وجه عندي أول مرة، وكان طيب جدا وحنين أوي معايا زي ما أنا كنت متوقعة. وقضيت أجمل وقت عشته في حياتي في اليوم ده فعلا، زي ما وعدني إن مفيش حاجة كبيرة تحصل بينا، وهو فعلا كان قد كلمته. وبقينا احنا الاتنين سوا، وفضلنا نتعامل مع بعض كده، وعلاقتنا ما فيهاش أي حاجة تضرني. وبقالنا حوالي 7 شهور بنتقابل عندي ساعة تقريبا في شقتنا. واتكلمت معاه بقى في إن هو يجي يتقدم لي ويتجوزني. فلقيته بيقولي بصي أنا حاليا لسه ما عنديش شقة أتجوز فيها، بس بيقولوا إن هو مقدم على شقة وقدامها حوالي 5 سنين، ولما يكون عنده الشقة ساعتها هيتجوز. أما إن هو مش هيتجوز وهيقعد في شقة إيجار، هو رافض الفكرة دي. وقالي لو جيت قبل كده أكيد هتقدملك ومش هسيبك إن انتي تضيعي مني. وأنا بصراحة هموت ويتجوزني. أنا ممكن يحصلي حاجة لو هو بعد عني أو زعل مني وفي يوم من الأيام، لأنه يعني بيوحشني جدا. فأعمل ايه علشان أخليه يتقدملي ويتجوزني؟ وأنا متأكدة إن هو بيحبني جدا، لأنه هو اللي بيطلب مني إن هو يجي يقعد معايا في الشقة ويعمل اللي عايزه يعني. وانا عمري ما رفضت له اي طلب يطلبه مني، لاني بحبه قوي. وكمان حاسه ان هو بيحبني، ومتاكده كمان ان هو بيحبني وعمره ما هيرفض لي طلب. بس انا مش عارفه اعمل ايه واخليه يجي يتقدم لي. فانا مش عارفه طبعا ان انا بعمله ده صح ولا غلط، بس عارفه ان في ناس كتير ممكن تلومني وتقول عليا ان انا بنت مش كويسه وبنت مش محترمه. بس انا مش عارفه اعمل ايه. انا ما صدقت ان انا الاقي حب حياتي، وان انا الاقي واحد يعوضني عن اللي انا عشته السنين اللي فاتت. فياريت تقولولي اعمل ايه. وفي نفس الوقت بتراودني افكار ان هو بيضحك عليا ومش هيتجوزني. بس انا دلوقتي مش عارفه اعمل ايه ولا عارفه اتصرف ازاي. ياريت تنصحوني وتقولولي اعمل ايه لاني في حيرة.